फुरकान अमीद की तिलावत के लिए पीर तरीक़त रहबर शरीयत हजरत मौलाना कारी अमीर मुआविया नक्शबंदी साहब की खिदमत में मुल्तमिस हूँ कि तशरीफ़ लाएँ, अपने खूबसूरत अंदाज और खूबसूरत आवाज़ में कुरान मजीद की तिलावत सुनाएँ। हजरत मौलाना कारी अमीर मुआविया नक्शबंदी साहब। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما. ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما. وكذلك نجزي المحسنين. ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما. وكذلك نجزي المحسنين. माशाअल्लाह, सुभान
وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت أيت لك وقالت أيت لك وقالت أيت لك قال معاذ الله وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت أيت لك وقالت أيت لك وقالت ائت لك وغلقت الأبواب وقالت أيت لك قال معاذ الله سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. وغلقت الأبواب وقالت أيت لك قال معاذ الله قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما
ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى وللآخرة خير لك من الأولى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى صدق الله